طريقة الكايزن لروبرت ماورر. ربما كنت تريد التغيير، ولديك رغبة أن تخطو بذاتك أو بمؤسستك نحو الأفضل، وتدفعك رغبة ملحة وحماس كبير في ذلك، وما زلت تخطو الخطوات الأولى، ثم لم تلبث أن تتوقف وتتعثر في الطريق. تريد أن تعرف السبب، تريد أن تعرف الحل من أجل تجاوز ذلك، تريد تحقيق أهدافك وتغيير واقعك نحو الأفضل. رافقنا في رحلة ممتعة مع هذه الفناجين لتتعرف على طريقة الكايزن، أو بعبارة أخرى طريقة التحسين المستمر. الفنجان الأول: إذا أردت تحقيق طموحات، عليك أن تبدأ أولاً بتحقيق طموحات صغيرة. كل إنسان لديه طموحات في الحياة، يود تحقيقها في يوم من الأيام. أمامه أيام نحو التحقيق، لكن سرعة التغيير قد لا تسعفه من أجل ذلك. هناك طريقتان لتحقيقها: إما الصعود المندفع، وهو التجديد السريع والكبير، إذ يتم التغيير بشكل مفاجئ ويتطلب جهداً كبيراً وتركيزاً عالياً، وينعكس على الإنسان في سلوكاته وانفعالاته تجاه هذا التغيير. لكن هذا النوع من التغيير غير مرغوب فيه، لأن العقل يرفض هذا التغيير المفاجئ ويتعامل معه كما لو كان خطراً محدقاً به، يود التخلص منه في أقرب فرصة. وإما التغيير بخطوات صغيرة، وهذا النوع تحبه النفس ولا تنتبه إليه، فهو لا يتطلب سوى القليل من الوقت والجهد، فيجد مكانه بسرعة وتنسجم معه النفس، كما حدث في قصة جولي التي كانت تجد صعوبة في بداية العلاج، لكن عندما قال لها الاستشاري: ما رأيك في الاكتفاء بالسير في المكان أمام التلفاز يومياً لمدة دقيقة واحدة؟ أشرق وجهها، ثم قالت: نعم، أستطيع أن أحاول هذا. دأبت على برنامج التغير المستمر بحماس وقوة ومثابرة، وواظبت عليه، وفي الأخير حدث التغيير بشكل سلس، وبخطوات بسيطة متتالية مكنتها من تحقيق هدفها. الفنجان الثاني: لتتعلم طرح الأسئلة الجذرية، عليك أن تتقن بناء الأسئلة الصغيرة التي لا تحتاج جهداً كبيراً. لبرمجة العقل على التفكير المرح والإبداع المتواصل، نقدم له أسئلة دائماً، فالأسئلة والبحث لها عن الإجابات هي رياضته، فهو مولع بها. وفي الحياة العملية تسعى الشركات والمؤسسات الكبرى إلى طرح أسئلة كبيرة وصعبة. هذه الأسئلة تنتج أفكاراً خلاقة تعين وتحفز على التطوير والابتكار والسير بالمؤسسة إلى الأمام، لكنها في المقابل تتطلب جهداً من العاملين في مصالح التطوير والتجديد، إذ يصاحب ذلك نوبات من القلق والضغط أثناء البحث عن إجابات مناسبة لها، في حين يتم تناسي الأسئلة الصغيرة التي لا تكلف العقل الكثير، فهو يقوم بها بشكل دائم ومستمر. فالعقل دائم التساؤل في الأشياء التي تقع من حوله، فإذا ما أعدت السؤال مرات عديدة، فإن العقل يكون مضطراً للبحث له عن إجابة مناسبة ومقنعة. فالعقل لا يتحمل وجود الفراغات أو الأسئلة بدون إجابات، لذا ما علينا سوى أن ندربه على الأسئلة الصغيرة من قبيل: ما هذا؟ من هذا؟ لماذا حدث هذا؟ كيف حدث هذا؟ ما الذي جعل الشركة تتأخر؟ لماذا تراجعت المبيعات؟ دون أن نتكلف عناء البحث عن الإجابة، فلن يهدأ العقل ولن يتوقف عن التفكير حتى يجد الجواب المناسب لها. الأسئلة الصغيرة تجعل العقل يعمل بدون خوف، يعمل من دون توتر، يعمل بهدوء، لأنه مقتنع تمام الاقتناع أنه يملك الإجابة. في مقابل ذلك تحفز الأسئلة الصعبة الأميجدولا التي ترفع من وتيرة المخاوف والضغوط. هذه الأخيرة تستنفر جميع الوظائف من أجل الكر والفر، ويتوقف العقل عن التفكير وتغيب الإجابة ويغيب معها الإبداع.
الفنجان الثالث. تعلم مهارة الإيهام العقلي وتدرب على إنتاج الأفكار البسيطة. يستعمل الرياضيون الإيهام العقلي من أجل تدريب العقل والحواس على أداء الحركات الرياضية عن طريق التخيل، فهم يقومون بجلسات قصيرة من أجل تخيل الحركة الرياضية كاملة قبل تنفيذها على أرض الواقع، ويعيدون التخيل لمرات عديدة حتى تصبح الحركة واضحة في مخيلتهم، فالعقل يتوهم أنه أصبح قادراً على أدائها بشكل جيد، وعندما ينتقل إلى الممارسة يجد سهولة في أدائها. فذلك المحاضر الذي يخشى من الوقوف أمام الجمهور ما عليه سوى تدريب العقل على تخيل نفسه وهو يحاضر أمام الجمهور بكل ثقة، ويتخيل الجمهور وهو يصفق إعجاباً بقدرته على الإلقاء، فإذا ما أحس أنه أصبح قادراً على ذلك انتقل إلى التنفيذ عن طريق خطوات صغيرة في البداية ثم يستمر في التحسين والتطوير. من الأمثلة في المجال الإداري تجربة مايكل الذي لم يكن يطيق كتابة التقارير في الشركة التي يشرف عليها، وحجته في ذلك أنه لا يملك الوقت الكافي، فتمكن المستشار روبرت ماورر من إقناعه في البداية بأن يمنحه 30 ثانية يومياً لمدة 3 أشهر يقوم خلالها بعملية التخيل، فاقترح عليه أن يتخيل نفسه وهو يقدم مجاملة لأحد العاملين في الشركة، وبعد مدة تم توسيع التمرين ليشمل أفراد أسرته، فبدأ يتخيل نفسه يقدم مجاملات لزوجته وأبنائه، واستمر في التخيل، واشتغل على استرخاء الجسد والكلمات ونبرات الصوت، ليتمكن مايكل في الأخير من ممارسة المهارة عملياً بشكل جيد، وانعكس ذلك إيجاباً على الشركة وأفراد العائلة الذين استغربوا تغير تصرفاته. الفنجان الرابع. لتنفيذ المهمات الكبيرة لا بد من تقسيمها إلى أعمال صغيرة سهلة الإنجاز. لتحقيق الأهداف الكبيرة يسعى الإنسان دائماً للعمل الشاق من أجل بلوغها. يبدأ بشعلة من الحماس، لكن سرعان ما يتوقف في بداية الطريق أو في وسطها، ثم يعيد الكرة مرات عديدة فتواجهه نفس المشكلة دون أن يعرف السبب. السبب هو البداية بخطوات كبيرة تجعل الشخص يعاني من المسؤولية الثقيلة والمشقة الكبيرة، فالجسم والعقل لم يعتادا على هذا الروتين الشديد. هذا الأمر يعانيه من يريد إنقاص وزنه أو الإقلاع عن عادة سيئة مثل التدخين. والأفعال هي جوهر الكايزن، من خلال خطوات صغيرة سوف تحفز شهيتك من أجل نجاح متواصل واتخاذ مسار جديد مستديم نحو التغيير. لذلك نقدم لكم خطوات بسيطة للبداية. هذه الخطوات سهلة التنفيذ. إذا أردت أن تنقص وزنك ما عليك سوى أن تتوقف عن أكل اللقمة الأخيرة، وبعدها بمدة معينة تتوقف عن أكل لقمتين، إلى أن تتوقف عن أكل وجبة كاملة أو أكلة معينة. وإذا أردت أن تتوقف عن عادة التدخين السيئة ما عليك سوى أن تقوم بخفض سيجارة واحدة لمدة محددة، ثم تتوالى عملية الخفض حتى يتم الإقلاع عن التدخين بشكل تام دون أن يعاني الشخص من صعوبات النوبات المرتدة. الفنجان الخامس. تعلم حل المشاكل الصغيرة من أجل مواجهة الصعوبات الكبيرة. إذا ما أمعنا النظر في المشاكل الكبيرة التي يعاني منها العالم الآن وقمنا باسترجاع للأحداث، وجدنا أنها كانت مشاكل صغيرة في يوم من الأيام، لكنها نمت بشكل سريع لغياب الانتباه الجيد والرد المناسب حتى أضحت بالشكل الذي نراه الآن. وإذا لم نتخذ الاحتياطات اللازمة فسيزداد خطرها حتى يصبح حلها مستحيلاً. فإدمانك الشديد ابتدأ بسيجارة واحدة، ووزنك الزائد ابتدأ بلقمة واحدة. عليك أن تواجه المشكلة وهي في المهد،
قبل أن تشب ويشتد عودها، فالجرائم الصغيرة إذا تكاثرت صنعت جرائم أكبر منها، والمجرم الصغير إذا كرر جريمته الصغيرة مرات كثيرة لا بد أن يصبح مجرماً خطيراً في يوم من الأيام. درب نفسك على الانتباه للعلامات التحذيرية الدقيقة. اكتشف المشكلة قبل وقوعها. كن حذراً ومستيقظاً ما أمكن، فالمشاكل ترسل قبلها إشارات وتنبيهات، لكن القليل من يدركها. تقنية الكايزن تدربك على الحذر واليقظة لتكتشف المشكلة قبل وقوعها، وهذا يجنبك خسائر كثيرة وجهوداً كبيرة. الفنجان السادس: المكافآت الصغيرة غير مكلفة ولها أثر كبير على الحافز الداخلي. إن المكافأة مثير وحافز داخلي ضروري للإنسان من أجل مواصلة التغيير. إذا ما خطوت خطوات صغيرة، توقف قليلاً واحتفل بتلك اللحظة الجميلة. إنها لحظة الإنجاز مهما بدت صغيرة، فالإنجازات الصغيرة لبنة في الصرح الكبير لحياتك في المستقبل، واللبنة بعد اللبنة يكتمل البناء وتتحقق الأهداف فيحدث التغيير الكبير. لا تنتظر المكافأة من أحد، بل كافئ نفسك أولاً على إنجازاتها بمكافآت بسيطة وغير مكلفة. تختلف المدرسة الأمريكية عن المدرسة اليابانية بشأن المكافآت. في أمريكا يقدم لصاحب الفكرة نسبة من الأرباح التي حققتها فكرته كعائدات للشركة، وهو ما يجعل العاملين يهتمون فقط بالأفكار التي لها عائد على الشركة. لذلك تجد القليل منهم يمارس مهارة التفكير في الأمور البسيطة والمشاكل السهلة. أما في اليابان فتتم مكافأة الأفكار الصغيرة بمعدل 3.88 دولاراً، حيث يتم إنتاج ملايين الأفكار سنوياً، وهو ما جعل مدير تويوتا يفتخر قائلاً: يقدم عاملون 1.5 مليون اقتراح سنوياً، ويوضع 95% منها قيد التنفيذ. هذه المكافآت تشجع الحافز الجوهري كما يسميه أبو الجودة ويليام ديمينغ. الفنجان السابع: يملك العقل والقلب قدرات كبيرة، علينا أن نحسن توظيفهما. من الضروري الإيمان والاعتقاد الجازم بكون الجسد والعقل لهما القدرة على تنفيذ الأعمال بشكل جيد وتحقيق الأهداف وفق المطلوب، وذلك بمزيد من الهدوء والتفاؤل المفضي إلى مواجهة الصعاب وركوب المخاطر. عليك أن تبدأ بخطوات صغيرة في الحياة، وأن تسعى نحو التحسين المستمر، وأن يكون شعارك في الحياة هو السير قدماً. فإذا قدمت خدمة مهما بدت لك صغيرة، فهي في عيون الآخرين طوق نجاة ولها أثر كبير في نفوسهم، فتلك الكلمة الطيبة التي ترسلها وتلك البسمة الجميلة التي يفتر ثغرك عنها تترك انطباعاً لدى الآخر. ليكن شعارك أيها المستمع الكريم العطاء الدائم، ولتكن دائماً على استعداد أن تعطي المزيد، فالجزاء من صنف العمل. فإذا أعطيت أخذت بمقدار ما أعطيت، وإذا بخلت فأنت تبخل على نفسك. لذلك أنت أمام خيارين: إما العطاء وإما البخل. بخطوات صغيرة اختر العطاء وسر في سلم المتميزين. كانت هذه الفناجين لكتاب طريقة الكايزن لروبرت ماورر. الرسالة الأساسية في الكتاب: مهما بدت الأمور صعبة في هذه الحياة، لا بد من الانطلاق نحو تحقيق الأهداف، فمسافة 1000 ميل تبدأ بخطوة، والخطوة تبدأ بسؤال بسيط عن الوجهة الصحيحة، تليه الفكرة الموجهة نحو الصواب باعتماد التفكير المنطقي والأخذ بالأسباب، وبالحافز ينطلق أداء الخطوات الموالية من أجل تجاوز وحل الصعوبات اليسيرة. يصاحب ذلك احتفال بالإنجازات على بساطتها بمكافآت غير مكلفة، كل ذلك من أجل حياة رائعة خالية من التعقيد.
نصائح قابلة للتنفيذ. فكك الأعمال الصعبة إلى خطوات صغيرة. ابدأ بتقسيم المهمات الكبيرة إلى مهمات صغيرة وضعها في جدول زمني مرن، وابدأ عملية التنفيذ بخطوات سهلة وغير متعبة، وحاول الثبات على ذلك ما أمكن. كن حذراً ويقظاً وتجنب المشاكل الصعبة. لكل مشكلة بداية بسيطة، ولكل مشكلة بسيطة حلول بسيطة. تدارك الأخطاء قبل أن تستفحل ويصعب حلها، فالمشاكل الكبيرة غالباً ما تبدأ صغيرة ثم تنمو وتكبر لتعيق الحياة. كافئ نفسك من الآن. بمجرد انتهائك من استماع هذا الملخص، كافئ نفسك مكافأة بسيطة. شاهد المسلسل المفضل لديك. قل بصوت مرتفع: أنا فخور بنفسي لأني استمعت إلى ملخص كتاب رائع. وسأبدأ تطبيق طريقة الكايزن في حياتي اليومية. نصل هنا إلى نهاية التلخيص. نأمل أن يكون قد أعجبكم. سنكون سعداء جدا إذا تواصلتم معنا لتبدوا لنا ملاحظاتكم. فقط